به ليلتكم زينة عالسلامة. نبداو حتى باللي موجود وبعد يتسجل اللايف هذايا وتوا الخيين يتفرجوا، إذا طبعا صوتي يحبوا يسمعوه. واللي بربي ما يحبش يسمعني من غير ما يدخل للتشويه وللأكاذيب وللشتم، ما فماش علاش، راهو ما فماش علاش. هذه صفحة للمتابعين متاعنا اللي يتفرج في أحلام كمرجي ولا اللي يحب وفاء الشادلي، وحتى اللي راهو ما يحبناش ولا على الأقل يسمعنا، نحترموا بعضنا، نقدروا بعضنا، ما نهرسوش بعضنا. راهي هذه هي. وراهو توا فما ناس اللي قاعدة تتفرج فينا وتسبنا وبعد يخرج يتشدق بالشرعية ويقول لك ضربوا المسار، ضربوا مسار الديمقراطية. الديمقراطية عمرها ما كانت قلة تربية وهتك أعراض وتشويه مش مشكل. هذا توا يجي وقته، هذا توا من بعد إن شاء الله هيت نطمنوا على المولود متاعنا اللي هو المسار متاع 25 جويلية، لأنه رئيس الجمهورية المدة هذه يتحرك وقاعد يعطي في خطابات. احنا ما قبل 25 جويلية قعدنا عامين واحنا نقولوا هنا في تقعيد العود، ها وكل مرة رئيس الجمهورية يقول كلام ولم يفعل واستبطيناه، ويا رئيس الجمهورية فعل الفصل 80، ويا رئيس الجمهورية هاو البرلمان، ويا رئيس الجمهورية البرلمان صدامي، والبرلمان فيه عنف، والبرلمان فيه حملات انتخابية سابقة لأوانها. خرج قال الصواريخ جاهزة للإطلاق، ضحكنا وقلنا شنو هي هالصواريخ هذه. على الأول استبشرنا خيرا، قلنا ما لا جاهز، وبعد شككنا في كل هذا حتى جاء يوم 25 جويلية واللي عنده حجرة ارماها. وتحرك رئيس الجمهورية نزولا عند رغبة الشعب التونسي اللي هو خرج مجتمع مدني على سياسيين، على أحزاب. فما أحزاب كما محمد عبو قالوا يا رئيس الجمهورية لن نقضي على الفساد، لأنه شد هو الحوكمة وشد الإصلاح الإداري قبل، وشد الحرب على الفساد قادها في القصبة، فإذا بها طارت الحكومة الكل وولاتها وتضارب مصالح وجابوا فيها اللي ما فماش جابوه. هذا الكل علاش؟ بشكل ملفات ما تتعداش إلى قطب مكافحة الفساد، وبدات معناتها مسار كامل متاع محاسبة بدا يوصل حتى إلى حركة النهضة اللي ولات يا سيدي مقدسة وفوق الشبهات، ولا يمكن لأحد القدح فيها، واللي يقدح فيها تقول برا للقضاء. هاتوا القضاء يفصلها. طبعا القضاء باش يفصلها ملا ليه؟ باش يفصلها لصالح حركة النهضة. وهنا رينا عادة احنا المخبل ريناه في كبة، والخنار المخبي هو مش مخبي، راهو احنا فايقين به، فايقين بالخنار وبقضاء البحيري، والشعب نهار الكل وهو يبكي على هالبلاد من قضاء البحيري اللي شد عمل 76 قاضي عزلهم لا لي شيء، مش لا على خاطر قضاة فاسدين، لا باش يربك القضاة ويرهبهم ويخوفهم، وعمل لهم كذلك ترغيب بالترقيات متاع ناس اللي ما تستاهلش، واللي مختص في المدني يحطه في الجزائي، واللي في الجزائي يحط في المدني. والمهم تكون المحكمة مرتبة كما يشاء سي البحيري، وكذلك زوجته سعيدة العكرمي. عاد نجيو حتى على سعيدة العكرمي، راهو اسمع ماناش باش نسكتوا، لأن طالبين المحاسبة لكل من استغل الدولة ومؤسساتها باش يحصل ربح لخاصة نفسه. وعندنا عاد احنا الفصل 96 اللي استغلوه لمحاسبة منظومة بن علي، زاد نريد تفعيل هذا الفصل لمحاسبتهم. اتكلم رئيس الجمهورية هالنهارين 3 مرات، واليوم اخرتها قال لك يا سيدي بريس، قال لك احنا يا سيدي خبز وماء والرجوع التالي لا، قالها
اعتبار يتظاهروا، ويمكن هالكلام هذايا موجه للشعب وموجه إلى الخارج اللي قاعد يضغط عليه باش يوخر التالي إلى ما قبل 25 جويلية، لأنه توا الإخوان المسلمين يسيطرون على الإعلام الخارجي الغربي، عندهم قنواتهم، ناس عندهم الفلوس، متحكمين في الإعلام في الصحف، وقليل احنا اللي أصوات حرة اليوم تخرج من تونس لتتطوع للدفاع عن هذا المسار. صدقوني كنت في BBC نلقى روحي وحدي أمام 2 من عتاة الإخوان، واحد من الشرق لبناني أو عراقي لا أدري، وواحد تونسي، وكانوا يدافعون يعني بشراسة، أنا نقول بشراسة ترهدينية فيها الترهدين. ما هم عندهم النعومة يا سيدي، ويجيب لك والديمقراطية والحوار ويلزمنا ونتفاهموا ونكونوا يد واحدة ويلزمنا وتأليف القلوب. تأليف القلوب بعد المحاسبة قلت لهم، وقت ما نتحاسبوا أما تعمل لي حوار وإحنا القلوب ما هي صافية ومدردرة وعندنا دم بيناتنا، راهو الحوار هذايا يا رئيس الجمهورية لن يكون هو رئيس الجمهورية. جاوب الناس الكل وقال لا للرجوع إلى الوراء. وهالنهارات نشوفوا في رئيس الجمهورية يولي اهتماما كبيرا جدا بالملف الاقتصادي، وهذا طبعا ما ننتظره، هو مسار ينعش الاقتصاد وينتشل تونس من فقرها وتهميش شعبها، وينتشلنا من إفلاس غير معلن، وبالأخص إنه فما تعثر في مفاوضات الصندوق مع الFMI، مازلنا متعثرين ومازالوا مرة يقولوا نعطيه ومرة يقولوا ما نعطيوش، وإحنا عندنا استحقاقات اللي هي باش ندفع قروضنا اللي هي معناها قربة المدة، ويلزمنا باش ندفعوا الفلوس. وطبعا المسار الاقتصادي لا يعني يا سيد الرئيس أن لا يكون موازيا، يمشي أم باراليل مع المسار متاع المحاسبة. نريد المحاسبة، صحيح خبز وماء والرجوع لا، في محاربة الفساد، في محاربة الصفقات الفاسدة، في محاربة بارونات الفساد والمافيا وتهريب المخدرات وتوريد القمح الفاسد المسرطن. وهذا يا سيد الرئيس ما يمنعش وما ينسيناش في شهدائنا بالعيد والبراهمي، وما ينسيناش في الجهاز السري، وما ينسيناش وما ينسيناش كذلك هم عندهم برشا جرائم وليت ننساهم على من كثر ما عندهم جرائم ارتكبوها في حق البلاد هذه. ما ننساوش ولاد خالتي زهرة السلطاني الله يرحمها وينعمها، ما ننساوش قروضاتنا اللي ما نعرفوش عليها وين تصرفت، ما ننساوش كونهم ناس جاونا حوفات عورات صبحوا عندهم مشاريع جبارة، مسيطرين على مسالك التوزيع، مسيطرين على التصدير والتوريد، مسيطرين على المفاصل متاع الاقتصاد. ورينا كيفاش عاد بنت الغنوشي تسكر الحليب لهنا وتجيب لنا الحليب التركي، وحتى الماء ولا يجينا من تركيا، وحتى من الشوربه تجينا من تركيا، وحتى من مش النواصر، حتى ديك الحلالم اللي يعملوها النسايات متاعنا ولا تجينا مكشتيه من تركيا، وسكروا علينا لهنا كل المنافس متاعنا. وهذا صحيح نعرفوك ماشي في تمشي اقتصادي، ونعرفوك ناوي باش يكون رئيس الحكومة جنرال اقتصادي، وهذا راهو اسمع، هذا راهو لا يختلف فيه اثنان. نحبوا جنرال في الاقتصاد، نحبوا رئيس حكومة له علاقات في الدوائر المالية العالمية، يزينا من الحجامة في روس ليتامة، يزينا من الناس اللي ما تتقنش حتى اللغة اللي يمشي يتفاوض بها، يزينا منهم متاع الرجال متاع الموالات ومتاع امين حتى لفقع العينين. هذوما رانا ما عادش نحبوهم يكونوا في مؤسساتنا وفي وزاراتنا. الكفاءة هي الفيصل وهي المطلوبة في التعيينات القادمة. خلينا نخرجوا من عنق الزجاجة، نرجع يا سيد الرئيس، نرجع إلى
الاغتيالات، نرجع إلى الجهاز السري، نرجعوا لهم، راهم هذوكم مربط الفرس، راهم فما علاقات من ناس موجودة عندك داخل البرلمان مربوطين بجهات القاعدة وبداعش، وفما ناس مؤدية للبيعة مع داعش ومع القاعدة. نحبوا الناس هذوما، الشعب التونسي يعرفهم وتتجبد ملفاتهم. انت يا سيد الرئيس قبل 25 جويلية قلت للشعب التونسي راهو فما تقارير خطيرة جدا تبلغ للرئيس، وفما منهم حتى محاولات قتلوا وقت اللي القتل متاعك، وقت اللي مشيتوا والتجأت إلى الجيش الوطني ليلا. هذا الكل راهو ما نحبوهش الملف يغلق لأي سبب من الأسباب. احنا بلغنا يمكن من هنا أو من هناك من مصادر إعلامية والكل إنه فما ضغوطات لغلق ملف التسفير، لغلق ملف الإرهاب. هذا يا سيد الرئيس لا يمكن بأي حال من الأحوال، لا يمكن لنا أن ننسى دم شهدائنا من العسكريين، من الأمنيين، من أولادنا رعاة الغنم، من الشهيد بالعيد والشهيد البراهمي. راهو هذايا أسمع الدم هذايا راهو ما نجموش نكونوا باش نبنيو القدام إذا كان ما حاسبناش عليه. نرجعوا إلسي هذايا مجلس الشورى اللي بداو فرفر منه، فرفر اخرتها جميلة الكسيكسي ضحكتني قتلك. اسمع انا يا سيدي راني بالنسبة ليا ما يلزمني بشيء هذايا القرارات متاع مجلس الشورى، وراو في الامان ولا حلت لا ربطت هي وش اسمها الاخرى يمين الزغلامي، قد ما صالوا قد ما جالوا وقد ما يا سيدي ولنا اللبوة بوقلادة. ما احنا نقولوا الصيد بوقلادة، هما لبوة ام قلادة. وليت منهم يمين الزغلامي تتحكم في رئيس الحكومة بالتليفون من داخل المطار ومعديت لنا لايف، لو عدي السيد عنده اس دي سات وعديه ولا تحاسب. لا يا لله احنا طالبين المحاسبة، ما نتعداو للمرحلة القادمة الا ما نتحاسبوا على كل شقيقة ورقيقة. رانا اذا كان الرئيس يحب يسامح راهو الشعب اللي خرج، احنا راهو ما خرجناش في 25 جويلية، احنا خرجنا عنا قداش في الميدان. انا واحدة من الناس في الميدان ساعات نخرج وحدي ما نلقى حتى حد، نخرج نعمل مظاهرة وحدي، فماشك الشعب يشوفني يقول خنفيق على وضعي وخل نمشي نعمل مظاهرة ونبلغ صوتي، نعدي لايف ونقول يا ناس راهو هاو صار هاو شكينا وكذا. رانا ما نحلوا مشكلتنا الا بالشارع، الاحتكام الى الشارع. وفعلا في الاخر هذاك هو الشارع هو اللي حللنا مشكلتنا. انا قلت 48 ساعة 72 ساعة، لكن ربي بعث لنا رئيسنا بال 24 ساعة تحرك وفعل الفصل 80. وراهو نعاودها لك الناس اللي تتشدق علينا بالشرعية، راهو خروج الشعب بركة يوم 25 جويلية وما قبل 25 جويلية كاف للإجراءات الاستثنائية، باعتبار أن البلاد كانت على شفا حفرة من حرب أهلية، ولا بد باش رئيس الجمهورية والجيش الوطني والمؤسسة الأمنية ينقذوا البلاد من هذا الانحدار ومن نفق مظلم مخطط لها. مفما اللي قالوا بالكم هاو جايكم ربيع عربي بالخروج، لا يا سيدي، لو كان ما خرجش الشعب التونسي وقتها جاينا ربيع عربي وجايتنا خوذة وجاينا نفق مظلم وجايتنا ثورة متاع جوع، لأنه الحكومة وصلت اعمات وصمات ولا عاد تسمع ولالنا سلم الشيشي اسكير ولا خمير. اسمع راهو حر، اللي يحب يسكر حر واللي يحب يخمر حر في روحه، راهو مانيش ضد هذاك. اما انت كرئيس حكومة ما عندكش حق وقت اللي احنا في حرب، في حالة حرب على الوباء، في حالة حرب على الجوع، في حالة حرب على التهميش، على ما تتصورش الوضعية حتى الإحباط. احنا في حرب وقت محبتين. أنا واحدة من الناس نقوم الصباح يا ربي نقول هالبلية اللي تبلينا بها الناس اللي تحكم فينا يا رسول الله، عليه هكا علاش عملنا ولا واحد انتصر لنا حتى رئيس الجمهورية. أنا عملت له مساندة عندي أشهر، في الاخر درت في الحياصي يا خويا ما عادش نساند. انا نساند ونستنى باش تفعل لنا كل فصل او باش تنقذنا ها. بصراحه في الاخر قلت له يا سيد الرئيس توا باش نعملوا جنازه ونشبعوا فيها لطم يا رسول الله.
يا باش تفعل لنا الفصل 80 وتهبط الجيش يقف على هالبلاد هذه، وراه مش مزيه، راه الجيش يهبط، راه الجيش ملزوم باش يحمي طبقة دستور البلاد من الانهيار، راه ما شنو دوره هو الجيش؟ دوره باش يحمينا من الانهيار، واحنا بلادنا وصلت انهارت من غاد. اذا لهنا سمعت رئيس الجمهورية فرحانة بكلامك، عملت مظاهرة يا سيد رئيس الجمهورية بتلك الشعارات اللي رفعتها في ديوان الحبوب، في ديوان التجارة، ولا في وزارة التجارة الحسيل، وكلامك جميل جدا، زاد بعث فيك الحماسة نتاع نهار 25، ولكن ننتظر منك سيد الرئيس، ننتظر منك المحاسبة فيما يخص الإرهاب. هذا الملف لا مجال لغلقه، لا مجال لغلقه. فما 26 قيادة تبقى ما جاءت به هيئة الدفاع عن الشهيدين. قالوا راه فما 26 قيادة في النهضة متورطة في الجهاز السري، عملوا تعيينات في وزارة الداخلية. يا سيدي الحذر ثم الحذر من الانقلاب على المسار، انهم يرجعوا إلى وزارة الداخلية، وراه ينجم يكون عندهم أمنهم الموازي وإدارتهم الموازية داخل وزارة الداخلية. الحذر من الانقلاب على هذا المسار، من ناس موطية اليوم روسها وداس راسها كالنعامة في التراب، وبعد دوب مد الأمور يشوفوها هدات وهفتت يغدرون هذا المسار. وهذا اللي خايفين منه، خايفين من الأمن الموازي داخل وزارة الداخلية. أنا الحقيقة إن شاء الله وزير الداخلية ذي المكلف بوزارة الداخلية يكون على وعي بالشقيقة والرقيقة، هو مدامه مختص في الأمور الاستعلاماتية، فلا خوف عليه. خاطر رئيس الجمهورية قال كلام خطير، قال يريدون التسلل فبقوا في التسلل، وبعد قال لهم راكم في سلة التاريخ ومش السلة في المزبلة. هذيك كلمة ياسر حلوة، كلمة المزبلة، لأنهم لا يستحقون يكونوا في سلة، هما يستحقوا يكونوا في مزبلة التاريخ. أما كي نحاسبوا راهو بلاش محاسبة، ومحاسبة قانونية، بلاش حقد وبلاش تصفية حسابات. أما زادة أمهات الشهداء، نساء الشهداء، بنيات بالعيد، صغيرات البراهمي، راهو ما ينجموش نهار آخر يكونوا في وسطنا يعيشوا وهما ما جريناش على دم بوهم، على دم بيتهم، ومشينا في مسار جديد ومحلينا اقتصاديا ونتطوروا وتجينا الاستثمارات والكل، ومحلينا ننساو دم شهدائنا وسكر الملف وبوس خوكو في الامان. اللي عمل مثلا سرقة ولا نهبة هما كلهم راهم سراق ونهابة وعملوا المشاريع وعملوا في خلاها مواتاها. اما راهو ما نجموش نهار اخر انا نغزر البنت الشهيد في وجهها وتغزر لي ونكون معناها فخورة إذا نكونوا الدم متاع بيتهم احنا ما دافعناش عليه، وخصوصا احنا دافعنا قبل. خلي توا كي الزبدة شي يقولوا له هي الكلمة فم الزبدة جاء في الشكوى ولا حاجة معناه احنا وصلنا اللي شدينا في دينا يوم 25 جويلية باش نبنيو عليه لتونس غدوة. إذا ما نحبش نطول عليكم اللايف برشا، يلزمني نحكي على التسريب المضحك هذاك اللي خرج، تسريب مضحك جدا بين راشد الخياري وبين واحد اخر نقابي امني. هكا معناها القاضي العسكري اللي معروفين قضاة العسكريين راهو اسالونا احنا المحامين راهم انضباط عسكري. تاش معناها عسكري؟ عقيده عسكريه وكل اخلاق العسكريه باش يمشي يحكي مع النقابي الامني ويقول له وي راهو يجي وراهو كذا. هذايا انا ما نصدقوش، هذايا انا نقول هذايا بث للفتنه، هذايا تشويه للقضاء العسكري، بث بلبله، تشكيك في مسار القضاء العسكري. ما يزيناش احنا معناها اللي قاعد معناها هذه جمعيه القضاة والتصريحات المريبه اللي قاعده تصدر على جمعيه القضاة وعلى سي انس الحمادي. وانا ياسر رداوي راهو ما نسيتش القاضي اللي قلت مشى قابل الغنوشي وقالوا اتو نوقف في الملف نتاع بشير العكرمي ونغطيو عليه. انا راني نحب نعرفوه القاضي هذايا شكونه، خاطر فما شك فاللي يقول انس الحمادي وفما اللي يقول غير انس الحمادي. ماناش عارفين الشخص هذا اللي الحقيقه ما يستحقش يكون قاضي ايا كان.
أنس الحميدي أو غير أنس الحميدي، القضاة هذوما يلزمنا نعرفوهم ونعرفوا أفعالهم، وخصوصا اللي خارجين توا من القضاة رافضين الإقامة الجبرية على بشير العكرمي. معناها شنو؟ معناها بعد 25 جويلية نقولوا له نخليوك على راحتك يا سيد، بعدك الملف اللي معناها يهتز له عرش الرحمن من كثر ما فيه إيذاء وفيه ضرب للعدالة وفيه ضرب للحقوق، خاطر ربي راهو عدالة السماء قوية، وربي ما يحبش ضرب العدالة على الأرض، وخصوصا أن القاضي قاضي الأرض هو خليفة الله على هذه الأرض لإرساء العدالة. وهذا الرجل البشير العكرمي ضرب العدل، ظلم الناس، ظلم الدم متاع الشهداء متاعنا. نجيو هكا معناها ترفضوا انتوما وتنددون القضاة هذوما بانه فما اقامه جبريه على بشير العكرمي. نخليوه مثلا شنو؟ ما نخليوه قطر تعملوا عقد ويسافروا في الامانه؟ شو معناه؟ شنو طالبين انتوما؟ يرجع المره الجايه تنجموا ما عدتوش تحشموا راهو تقولوا لنا يرجع يخدم على روحه ويا ناس ما كان باس. لا احنا مش بشير العكرمي المطلوب، عدة قضاة مطلوبين اليوم اللي خدموا للإرهاب واللي سيبوا الإرهابيين من السجون واللي ما خدموا لهمش محاضرهم. خاطر راهو كي تقول بشير العكرمي راهو ماهوش وحده، راه وما تقول لناش النيابة العمومية كل لا يتجزأ وراهي أوامر بشير العكرمي. لا وقت المحاسبة بشير العكرمي ما يتحملهاش وحده، راه كل من خذاب أوامر وانضبط لأوامر تضرب العدالة وتضرب الأمن القومي فهو شريك مثله مثل بشير العكرمي، لا يزيد عليه ولا ينقص عليه، كيف شريك في جريمته. رانا نحب القضاء. وشنو احنا توا كي شفنا رئيس الجمهورية يوم الأحد 25 جويلية قال اسمع أنا رئيس النيابة العمومية. علاش أخي؟ من الخير هو هكا شاف نيابة عمومية قادرة إنها تكون معناها تحمي هذا المسار وتحمي الحقوق، وقال لين أن يتنحى على جنب وأنا رئيس النيابة العمومية. بربي جمعية القضاة بربي نقول لكم بربي إذا كانكم مازلت عندكم شوية هكا اصمتوا خير لكم اصمتوا. مانيش نهدد فيكم، اما راهو باش نكشفوكم وباش نفضحوكم فردا. شكونتوا قبل الثوره انتوما يلي توا في جمعيه القضاة اللي وليتولنا اليوم وكانكم معناها ثوراجيين؟ انتم كنتم تحميوا في المنظومه متاع بن علي، فهمتني؟ وملفاتكم موجوده ويعرفوكم القضاة، مش اليوم تجيو تزايدوا احنا راهو الثوره وكذا. لا قولوا رانا نخدموا في سيدنا الشيخ، قولوها يجاو قولوها وتثبت الملفات بتصريحاتكم الخطيره اللي تحبوا تستروا بها على بشير العكرمي وتحبوا تعملوا كديتورنمو هكا محلاك كديتورنمو يعملونه ويبداو يترهدنوا هكا باش يوصلوا في الاخر انه يحميوا ملف بشير العكرمي. لا لن يكون لكم هذا. توصل بربي رئيس جمعية قضاة يجي على زملائه ويقول خذاوا رشوة، اللي مساكن شهر ونص ولا شهرين مقربين على زيادة الشهرية ولهذا يدخل ب500 دوسي رغم احترازاتي على كفاءة برشا قضاة ورغم احترازاتي على موالاة برشا قضاة حركة النهضة وديما نساندهم في الأمور المادية متاعهم، ويجي ويقول خذاوا رشوة ومازال توا يتكلم ويعمل في التصريحات ويقول اسمع راهو قضاء الكلوارات. شكونوا قضاء قضاء الكلوارات؟ يا سي أنس الحميدي يهديك ربي خلينا ساكتين. تو نعمل لايف آخر على قضاء الكلوارات اللي يحكيوا فيه هما من الجمعية متاع القضاة. أي ما شافوش هما سيطرتهم على المجلس الأعلى للقضاء، هذاك ما شافوهوش السيطرة. عندكم قداش من قاضي تابعكم داخل الجمعية داخل المجلس الأعلى للقضاء، والناس هذوما حبوا يتستروا على بشير العكرمي في ذلك الملف المزلزل. ننتظروا. أنا الحقيقة مازلت عندي فرحة خاطر ساعات يجيني إحباط راهو كيما توانسة الكل هو ما فماش إيقافات هو ما فماش كذا، لكن وقت اللي نشوف الخارج
اللي مخلي المسار التونسي ولا ينظر له بارتياح. نحس اللي احنا في تونس ماشيين في مسار صحيح، نحس اللي عندنا ناس ورجال قاعدة تخمم، قاعدة تخدم لتونس، قاعدة ماشية تحب تمنع نفق مظلم، تحب تغير البلاد هذه وتنقذها بدون رصاصة، تحب تنقذ البلاد هذه بدون الإيقافات العشوائية اللي تصير ساعات مع كل تغيير في منظومة الحكم. لكن نحب نقول يا سيد الرئيس، نحب تغيير المنظومة بأكملها، مش تغيير الأدوات، خاطر تغيير الأدوات تقعد لنا نفس المنظومة، لا، نعرفوها الأمور صعيبة، نعرفوها الأمور غير هينة، نعرفوهم راهم تغلغلوا في مفاصل الدولة، نعرفوهم عندهم رجالهم ونسائهم داخل المؤسسات، داخل الوزارات، داخل القضاء، داخل وزارة الداخلية، قاعدين يتحينوا ينجموا الفرصة للانقلاب على مسار هذا الشعب التونسي، مسار إنقاذ تونس. هذا الكل نحن نعلمه جيدا، فقط لا لطي ملف الإرهاب والجهاز السري والاغتيالات، لا وألف لا. القضاء التونسي، نعاود في كل مرة راهو باش نقول، القضاء التونسي أنتم أمام مرحلة فارقة، أرجوكم ثم أرجوكم، راهو يلزمكم تكونوا على قد هاللحظة التاريخية، راهو التاريخ لا يرحم، وعار وخزي على كل من يريد من في أي مؤسسة من المؤسسات ضرب هذا المسار. الأحزاب بربي اصمتوا، لم تفعلوا شيئا، يزيونا من ميليشياتكم الحزبيه. بربي العريضه نتاع سحب الثقه هذيك اللي انا نعتبرها عريضه خرجت عن الجهاز السري لحركه النهضه لانقاذ منظومه الاخوان، ومازالوا يقولوا لنا راهو نحبوا نسحبوا الثقه. ثقه ماذا يا هذا؟ نحن لا نريد عوده البرلمان، احنا الغنوشي لا يعني لنا شيئا، خاطر حتى كي يخرج من البرلمان راهو باش يقعد الشيخ التكتاكي تكتكلنا ويكمصلنا من رياض الاندلس في داره ولا من مون بليزير، وتقعد المنظومه نعكعكوا فيها هي ويرجع سيف وعبير يتضاربوا سلطه من جديد بتوافق جديد جهنمي نتاع سبني ونسبك وكي نخلطوا تو نحكموا مع بعضنا. هذايا لن يكون. قيس سعيد سحب منكم البساط، بربي سحب منكم البساط، امنوا بهذايا. انقذ تونس من شركم، من مخططاتكم، من دهاليزكم، عندكم دهاليز تحكموا بها، راهو انقذنا منها. جمدكم قبل ما تجيو تدخلوا البرلمان، خاطر كانوا يخططوا انهم يدخلوا البرلمان ويسحبوا الثقه من راجل الغنوشي باش يقدموا راسه للشعب التونسي، ويخرج الشعب التونسي يرقص ويغني ويقول الحمد لله هي للني. هاو راهو راجل الغنوشي خرجوا لنا بسحب الثقه. لا راهو الشعب التونسي ما بلعش الحربوشه. الشباب هذاك كذكي، هذاك كذكي اللي يفهمكم عنده شهور، وهما ك30 شاب اللي بداوا في المسار نتاع 25 جويليا. ما عندهم كان البورتابلوات كما قال خويا عاطف محجوب صديقي اللي هو مع الشباب هذوما، قال لي يا استاذ رانا ملكنا كان كتر في التليفونات، راهو الشيء اللي يقولوا عليه اموال مدفقه واحد، راهو كلها اكاذيب ومن نسج الخيال نتاعهم. نجحتوا، برافو نجحتوا في ذلك المسار، وما زالوا راهم عينهم رقيبة على هذا المسار. وإن تعودوا عدنا، قالوا لكم رانا باش نعودوا إذا كانكم المسار هذا يقع الانحراف به، راهو لن يمروا فعلا يا بشرى، لن يمروا، وراهو فاهمينهم. وهذا العودة إلى البرلمان باهي، أنتم باهي يا سيدي نمشي معاكم صادقين نصدقكم، وما هوش وراها الجهاز السري. هذه خاطر هذه بين ظفرين سيأتي يوم وتقول لك المرأة ما هي قالت كيفاش يمشيوا بك المخططات، كيما حمادي الجبالي قدموا له رأسه وقتها واستقال وجاء بعده العريضة، هدات الدنيا شوية. بعدك اليوم النهضة تطيح اليوم، وقتها الدنيا عاد داعكة، خرج يجري قال سي استقيل. هفت الشارع التونسي، هفتوا بينا أيامات، ونقص عليه العرايض من الداخليه وحطوه لنا عند في بلاصه الجبالي، ومشى اكسح من الجبالي في حمايه منظومه الخوانجيه. باش تعرفوا قديش عندهم جهاز سري خبيث جدا، اخبث من الخبث نتاع الخبث، ويلزم ذكاء كبير باش تفهم الشيء هذا. لكن التاريخ راهو
التاريخ راهو تخرج كتب وكتابات وتجيكم تسريبات صوتيه وتفهموا قداش راهم حبوا يعديوها على التوانسه، لكن ما عدوهاش على شبابنا التونسي. هيهات منكم المسرح، هيهات منكم التمثيل، هيهات منكم العبث. جمدكم رئيس الجمهوريه قبل ما تجيو وعمل هكا وعمل التجميد ومنع انكم تجيو تعملوا سحب الثقه وتعطيو حربوشه لتهدئه الشارع. اذا انتم باهي يا سيدي، يا جماعه سحب الثقه، يا جماعه سحب الثقه، باهي نمشي معاكم انتم صادقين في سحب الثقه. علاش انتم قيس سعيد مهدلكم الطريق، عطيه لكم على طبق، علاش ما تقدموش استقالاتكم؟ ماكم قلتوا هذا برلمان الإخوانجية وهذا برلمان العصابة وهذا برلمان يختطفوا فيه في مستقبل الشعب التونسي. أي سيدي البرلمان هذا ملا يا أحزاب، يا سامية عبو، يا كتلة الدستوري، يا سي حسون الناصفي، يا سيرين العماري، يا اللي عندكم معناها أصوات مخالفة، يا منجي الرحوي، يا جميع الأصوات متاع النواب يلي تقولوا نحبوا نسحبوا الثقة منه، راجل غنوشي ما يساعدناش. يا سيدي هاو جاتكم على طبق، ننتظروا يا سيدي تقدموا الاستقالات متاعكم ويتحل هذا البرلمان، وكفى المؤمنين شر القتال وننتظركم. وبربي يا سيد الرئيس، مسألة الماء حق للجميع، الماء حق للجميع. الشعب التونسي اليوم عدة مناطق فيه يقص الماء وساعات فجئيا ومن غير ما يخبروا، ولاو حتى ما عادش يخبروا على الماء. الانسان يرقد ويقوم يلقى روحه لا عبى ماء ولا خذا احتياطاته. الماء حق للجميع. شنو حكايه قصان الماء؟ نتمنى يا سيد الرئيس المسار متاع المحاسبه معاه مسار البناء والتعمير، وزاده تشوفوا لنا حل يا سيد الرئيس لتونس الغد في مسألة المياه. انت اليوم غزرت للقمح، قلت من حقنا لأنه عندنا مسألة البذور هي مسألة هامة ونحكيو فيها مرة أخرى. مسألة المياه، شوفوا ليبيا عملت النهر العظيم شو اسمه حاشاه الشهيد القدافي عمل مركز دراسات، والمركز هذايا اشتغل على الماء يعني مئات السنين القدام، ما عندهاش مشكلة ليبيا في المياه. نحن إذا ننتظر مراكز الدراسات. هذا المركز سيد الرئيس متاع الدراسات اللي تابع رئاسة الجمهورية، نريد ناس معناها لهم حنكة، لهم كفاءة، ما نحبوش الناس تتعين فيه بالموالاة، نحبوا ناس في المراكز هذه تكونوا مطبخا للغد لتونس، يحلوا لنا مشاكلنا المستقبلية. جهر السدود يا رئيس الجمهورية، مسألة المياه مسألة هامة يا رسول الله. الماء يتبزع هكاك يمشي للبحر، حرام حرام حرام، لأنه السدود متاعنا ما هيش نظيفة وما فيهاش معناها تمويلات لجهرها. والله لاني عارفة أكل الفلوس اللي قاعدت متاع في كل واحدة متاع الكوارث هذيك كل 2100 مليار وين مشاو. نحبوا راو نتحاسبوا حتى على الفلوس اللي خلاها بن علي زاد، مش فقط الأموال المنهوبة اللي في الخارج ولا اللي عند رجال الأعمال. لا يا سيدي، الأموال اللي قاعدت متاع بيعة التليكوم ومتاع القروض اللي دخلت وقتها دخلت في عهد بن علي وجاوا لقاوها في الخزينة متاع الدولة. نحبوا الأموال هذيك يتحاسبوا عليها ونعرفوها وين. نحبوا الملفات اللي موجودة في هيئة مكافحة الفساد زاد، نحبوا زاد يماطوا عنها اللثام، لأنه فما برشا ملفات مخبية لم تراوح الأدراج، وقع فيها تفاهمات لإخفائها. كذلك بشير العكرمي غير مورط فقط في الإرهاب، هو مورط في الفساد المالي. فما ملفات عليه تحويلات بنكية، هذه عاد ما في بالكمش بها، أتو تسمعوا بها خاطر الملف تو ما خرجها ونقول لكم أنا عليه من توا سكوب. فما تحويلات مالية خطيرة لحساب بشير العكرمي بمئات الملايين. نحبوا المحاسبة في ملف بشير العكرمي المالي، الخمج المالي متاعه، ونعرفوا شكون المنظمات اللي دفعت له باش نتبعوا شو يقولوا هو شنو الكلمة، مش لازم ديما كل حاجة نفرقصوها باش